لك انت؟ الحمد لله، عايش تاتا العزيزة. بربي تاتا انت متفاضية شوية. عليه؟ حاجتي بيك تاتا بربي، خاطر اني قاعدة نلعب في لعبة على الانترنت وما عرفتش كيفاش نجاوب على الأسئلة، نحبك تعاوني. بالفرنسي؟ لا لا، بالعربية. يا ما نعرف. الو. الو. عسلامة عمي، لاباس؟ عسلامة. ما عندك ما تعمل انت مريومة عمي، يعني بربي ما عندك ما تعمل انت توا، حاجتي بيك شوية. شكون معايا؟ شكون؟ مريومة عمي. مرحبا. عايش عمي، شو اني قاعدة نلعب توا في لعبة على الانترنت مكتوب فيها أسئلة للكبار فقط، بربي عايش عمي نحبك تعاوني باش نجاوب على الأسئلة باش نربح. لا والله لا، قاعد نخدم ما تعلش تو بنتي. بربي عمي هما زوز أسئلة ما باش تاخذ من وقتك برشا راهو. شو هما الأسئلة؟ ترضاني يعني نخسر. بيقول لك ما هي عدد الأشهر الحمل لدى الأرنب؟ 15 يوم قول لي. 15 يوم. هاي. على ثمانيتك. ما نتربي إن شاء الله. وقال لك ما هي ما هم أنواع الحوت؟ شو أنواع الحوت؟ برشا خيرات قول لك. إيه، أعطيني ثلاثة وحيد ترى. فما القاروص وفما الميلة وفما القراص. لا عمي، مش فما الحوت المقلي والمشوي والمالح. سميتهم لك، راني سميتهم لك. وآخر سؤال عايش عمي، قال لك ماذا فعل الرومانيون بعد عبورهم للبحر المتوسط؟ لا، البحر الأبيض المتوسط. هذا شوف تلميذ أنا وين نعرف عليه بنتي، ما نعرفهاش. ما هو يشيحوا حوايجهم عمي ولا خاطر مبلولين يبداو. لا لا، عبروا على سفينة مش على البحر. عمي العزيز باي باي. إني حاجتي بك أنت تاتا، خاطر إني قاعدة نلعب في لعبة على الإنترنت وقالوا لي فما سؤال للكبار فقط نحبك تجاوبني عليه عايش تاتا، خاطر نحب نربحها. شنو السؤال؟ قالوا لي ما هم أنواع السمك؟ لازمنا 3 أنواع راهو تاتا. الرجاء. ما فهمتوش هذي. ملو. أي. وراطة. أي. وقروص. يا أخي مش فما تاتا حوت مشوي ومقلي هذوما. إيه، نحط هذوما نتاع مشوي. إذا كان على خاطرك أنت نتفضل. يعني نلعب في لعبة وما عرفتش كيفاش نجاوب عليها. أنا ولا وليدي لا نعرف اللعب جملة. مش أنت باش تلعب، أني باش نلعب. ما هو عدد أشهر العام؟ 12 شهر. متأكد أنت؟ بإذن الله. مش 13 عامي، خاطر فما شهر العسل. لا، ثم شهر البصل. ورمضان نحسبوه ولا؟ لا، هذاك في الأشهر الأخرى خويا. ما كانت حالة البحر الميت.